نوش كنا كتزرم الناس غواد يختوجي غير دا سوراب يفرت لقيسي موت شهيد يداقين غاية الجند الناس يخصت تيدي سنكرا دا سوليف طلق الدوني طلع على التسولور يوي اشكو كلنا كاين غدوني والسوق يسقنين هو عقدة غاية سيدي قطعتنا ربي اشكو انك الاحباب كراد يحبطنا ربي بهرة هذا غيسني ربي كرادي باختنا ربرتني هذا غيسني حفظ ربي هذا غي ربي ويلي حبه ينجي ويلي باغد إنك حب ربي ويلي اختلطعت كل ما اختلطعت ربي حبت ما بهرقسني حب الشباب يدعم يحب ربي ويلي اختلط التواضع ما بهرقسني حبه يولي كان الغني تيليقس التواضع يحب ربي الكرامة ما بهرقسني حبه يولي موني تدرس الحال ما شاريش كريم يكفر بي يدرس سنيت الحال ما شاري تصدقي من هو كراد كان ضد نسن هذا رقسني حفظ ربي إني باغد ربي ويلي تعصونين ما بهرقسني باغد يولي كان شيبانا لو كان سولي تخوض يلكم يخفن الدربات انتو كان سولي سكان ولكن السلماني غراتي ديال فوق قاسن ربي يباغد ربي البخالة ما بهرقسني باغد يولي مودي يكفر ربي الخير مشورة تسكر فود منس ارتسكر غير اللي غرات تلغ الميدن اش كايت سيدي غير كل سنة هاتي الاعمال وري قد تسكن يشقن يختن يا تسكرت بافتن تسكرت يستن تسكرت في ربي غدا على تيني الميدن اشكو كدات انا سيدي هاني وين مشك الاعمال الناس سيدي ربي ما نزايش مكينو الاعمال الناس هو سيدي سكر ويد سكر ويد سكرت نقولو الناس سكرت نايس مكينو مشورت نتسكرت في ربي ورت نتسكرت فود منو انت دي سكت كرا فوت بينو توفيتي دو كان داري اللي خت نسكت فادنا هادينا اش كايت سيدي ياك ولي راه يمد ريحي العوين لكن راه يمد هو العوين يدرس اشكون قدام ربي هلا احباب كل ما الا راه تقيسو ندمت حتى ولي خير رتيتو تندمت الاختيار اللي ولي السكت اشكون يعني الصحابي الزمان رسول الله صلى الله عليه وسلم انك راضي وليون أسينا يا ربي الرحمن إن يا ليتني لو كانت بعيدة يا ليتني لو كانت جديدة يا ليتني لو كانت كاملة يا ربي الرحمن اللي غينا يا ليتني لو كانت بعيدة يبين ربي التوا بالأقدام اللي تاسيست مسجدة المجالس نديك ربي إن يا ليتني لو كانت بعيدة متديس نهلية لقوقن أبا هرا يقول الأقدام في ربي اللي غينا يا ليتني لو كانت جديدة يزقيا وقشابيا وقديم يبين زدو كان ربي التواب نسينا متديس اللي هاد اللي قاول جديد اللي غينا يا ليتني لو كانت كاملة يزقيا نص تحكوكت يبين زدو كان ربي التواب نسينا متديس اللي كثير تحكوك تاكل تكمل اشكو إنا كايت سيدي وري اللي ما ديس وانا قرد نتعبط في ربي اشكو حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ربي تموست يكفاس نقص موست إذا بدرس رزق يسعني الناس تظل تنطحى إذا بدرس فال القلب الناس وزومن النوافل إذا بدرس النجاة الناس هاتي نقص السكوت هاتسيدريس توا اللي غاكورت اللي فايت إذا بدرس الردانس الناس هاتي نختعبوت في ربي إذا بدرس الخير من الدنيا تلاوي اللي خرت الناس هاتي نغلقيا من غير نكرا الوقت اللي كله قول نمد نكر كي لا تدرح في ربي اش كايت سيدي غير اللي سنا ما ختي النفل طاعتنا ربي إن سيدي ربي يا اسم قانينو سلايات طاعتينو هاتي اخت سلام طاعتينو راه عمر القلوب الناس الغنى عمر غيفاس الناس رزقك فربي الخير إن يقول سلام طاعتينو راه عمر القلوب الناس الزلد عمر غيفاس الناس الشغل ها القلب يزلد هادي فاس نخدم تما راه تخصى الفيتوت اللي تزلت نكروكان تغويت الشكر اش كم كسيت سيدي غير اللي سنا ما ناكلش الشكوره يا اختي نتيجلا نكني نجلات نتكلو عارف لا غير سخر ربي اش كيغوري كي الفضل ربي ورا ينجم حتى تلقى حتى اللي مش تلقى علم وتحكى مش تلاقي الفايت انك سنه فقيرين خدم الداريان اختضت هو اللي دار خدمتي قابوكل تفقيرين انت اللي خدم غير دار تاكل انت اللي خدم اختي المرت تاكل ابوك هذا يشغلوا كان غير حديث اشكو يقول لي نور انت مزالان هاي اللي غراد نكر ندمو تلمي الناس هو سيدي ما داكني هذا غوري شوب ربي وكان اما غير شوبا رد دي الدوله تلمي رد دي دغدا
درخت دي ديتين مير درخت دشكر كل تكرن غي كان نكني أو رشوب بيتوكريس إن أختي شوبا وراين جبتين أغالا دغيش نسمر بيسوفادنس وكان سيدي هاتشقا وكان هاتي رسول نزرين الكلمة واحدة إلا غير سيدي العربي إذ كان ردي دور نسبرك وكان سمحنا محمد أبو الأنوار الصلاة عليك رسول يا ذاك البريتان هم قول السنة